شريف امبارح سبحان الله السيري كنت متونس مع واحد اخونا كده يمني زميلنا اسمه ابو نايف. فحكى لي قصه، قال لي انا دخلت في مع لايف في واحد اسمه شريف. قلت له شريف منو؟ دخل صفحته قال لي يا اخي ده انا قبل كده حكيت له قصه ونفسيا كده ارتحت، لقيت ان السودانيين بيسولفوا كده وبيتكلموا معاه وبيحكي له قصص وبيحكي له كلامات فقال لي بدون شعريه انا كده دخلت اللايف وقبل الطلب، لكن قبل الطلب بعد مسافه يعني. دخلت الصفحه بتاعتك كده، شاهد الفيديوهات، شاهد لك شير على الفيديوهات بتاعتك. فانا ما كنت متابع الصفحه، فحكى لي زميلنا ده قال لي والله العظيم ارتحت نفسيا كده يعني. فضفضت مع الرجال هذا، فضفضت معاه وحكيت لي اللي كنت ما بحكي له لحد معي. قال لي يعني اللي حكيت له كل اللي كان موجود جوا يعني. هو قال لي كنت مقهور يعني الكلام. فقال لي يعني انصحك تتابعه رجال يعني من اول كده، يعني وجه الخير يعني يستمع لك بكل الرياحيه، تحسه كانه خويك يعني كانه اخوك. يعني قال لي انا بقيت كل يوم كل ما افتح لايف استحاله يعني افوت في لايف، استحاله كده افوت له فيديو، استحاله كده. فلقيت فيديوهات حافظ لك 18 فيديو. قال لي والله كل ما اكون يعني طفشان، يعني قرفان ولا حاجه عندهم، اكون طفشان اكون زعلان بس استمع للفيديوهات، احضر فيديوهات، ولقيت كله عامل لك بوم كامل يعني. انا استغربت في اصلا. قلت لي انت يعني، انا قلت له ايوه الرجال ده يعني الزول ده انا بعرفه، الزول ده انا بعرفه يعني، لكن بس ما قاعد ما متابعه، انا اصلا ما عامل لي متابعه. فبقيت من الوقت ده قال لك خش يعني حترتاح نفسيا. بقيت تاني بس بشوف فيديوهاتك، بشوف لايفاتك، بحضر فأسي بس